البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا فيديو ديالي ديال اليوم، فيديو جديد ونهار جديد مع اختكم ليلى. شكرا لكم. قبل ما نبدا الفيديو بغيت نشكركم كاملين على الدعاء ديالكم مع الاب ديالي اللي يخطيكم عليا. البنات شكرا لكم من كل القلب ديالي. كنشكر اي واحد عطاني من الوقت ديالو ودعا ليا مع الاب ديالي. الله يخلي لكم والديكم والهلا يضركم فيهم ويخلي لكم معز عليكم يا رب يا رب. اللي كيسولوني على الاب ديالي، الحمد لله دابا احسن شويه، كيقول شوية في الدار، راكم عارفين مع الدواء ديالو هذا، وراكم عملية ماشي سهلة والواحد رجع من الموت. الحمد لله والشكر لله. كيف ما قلت لكم قبل، بعد 3 شهور ان شاء الله عاد غادي يدير العرق الثاني، وان شاء الله يكون خير. ما تنساوش من الدعاء في الصلاة ديالكم. الله يسهل عليكم والله يخليكم والديكم. هذا الفيديو اللي غنشارك معكم اليوم انا مصوراه قبل ما توقع هاد الواقعة اللي وقعت لبابا. قبل ما وقع انا كنت مصوراه وكان باقي خاصني ندير ليه غير مقدمه، وما كاينش احسن من هذه المقدمة اللي نديرها انني نشكركم كاملين على الدعاء ديالكم، ونشكر حتى البنات اللي دخلوا عندي الخاص، اللي عندهم رقمي دخلوا عندي الواتساب، واللي عندهم الانستغرام ديالي كيدخلوا يهضروا معايا في الخاص وكيواسيوني. كنشكركم من كل قلبي. نتمنى ديما نكونوا كنهضروا غير في الافراح، ما نهضروش في الاحزان ان شاء الله باذن الله. لهلا يضر شي واحد ولا لا يسمعها لشي واحد وهو في الغربة، لانها صعيبة البنات. واخا تشوفوني هكا وهذا، ولكن قلبي ربي اللي عالم به. ولكن الحمد لله كيف ما كان الحال كنقولوا الحمد لله، وكنرضاو بالقضاء ديال الله سبحانه وتعالى. وربي كبير، ربي كبير الحمد لله. ملي الاب ديالي تعافى وراه رجع وسطنا، هذه اهم حاجة في الدنيا. الله يخليه لينا ويخليه تاج فوق راسنا، ويخلي ليا ميمتي حتى هي يا رب، ولا يضرها في صحيحتها. شكرا لكم حبيباتي. المهم غادي نشارك معكم الفيديو ديالي، لينا déjà انا مصوراه كيف ما قلت لكم قبل، وما كنتش مازال دايرة لي غير مقدمه، وملي وقع هذا الشيء ما بقيت لا مونطيتو ولا درت حتى حاجة. وكان كيف ما قلت لكم خاصة مقدمه، ما كاينش احسن من هذه المقدمة هذه. ونتمنى دوزوا معايا وقيته زوينة، ونتمنى يعجبكم الفيديو. ولا عجبكم الفيديو بطبيعة الحال ما تبخلوش على اختكم باللايكات وال partage مع الاهل والاصحاب. ويلا نبداو الفيديو ديالنا ديال اليوم، فرجه ممتعة. وهذه هي الغديوه اللي درت البنات، الشوربة كيف ما كتشوفوا، salade الروز. المهم هاد الصينية ديال الحوت درت غير صغيوره، وهنا الكروفيت ديالنا والروبيان صافي، وشوية الباربه. هذه هي الغديوه ديالتنا البنات، قبلوا عليا. المهم داكشي حاطه غير عشوائي البنات، قلت نصوروا معاكم. المهم غنتغداو ان شاء الله ونلبسوا ونخرجوا ونديكم معايا البنات. خليكم معايا ما تمشيو فين. نتمنى تكملوا الفيديو من الاول حتى الاخير، وما تنساوناش من اللايكات ديالكم وال partage مع الاهل والاصحاب. ونا الزوينات ديالتي بعد ما تغدينا الحمد لله والشكر لله، لبست كيف ما كتشوفوا، هما راه هبطوا، بقيت انا اخر وحده. ضروري ما كتبقاي نتيا هي الاخرى في الدار. ويلا نخرجوا نبدلوا الجو شوية البنات. اللي درتو في هذا الفيديو هذا غادي نشاركو معاكم. الزوينة ديالي صافي كنت خرجت بعد ما تغدينا، غسلت الماعن صافي وخرجنا. هنايا جيت اول حاجة غادي نمشي بعدا كاين للصالون نصايب حجباني، لان شحال هادي ما مشيت. وهنا بالصدفة لقيت هذا المعرض هذا، بعض المرات كيكون فيه داكشي زويون، قلت غادي ندير فيه جولة من بعد ما غادي نخرج ونشاركو معكم. حتى هو صراحة الجو كان غزال، الجو زويون اليوم، يعني ما كاينش هذاك البرد القاصح. واللي لي عزيز على هاد البلاصة هادي صافي خليتها مع باباها هي. انا غادي ندخل، ما بغاتش تدخل معايا، غتبقى تلعب شوية. ندخل انايا ان شاء الله يكون خاوي، ومن بعد ان شاء الله نديرو الجولة ديالتنا. ايوا هنا الزوينات ديالتي كنت صافي دخلت وصايبت الحمد لله، ما كانش عامر بزاف. البنت اللي كتصايب ليا لقيتها بعدا كاينه صافي. هنا جيت ندير الجولة ديالتي في هذا المعرض هذا. الصراحة جاي من داكشي زوين هاد المرات، بانطوفات، حويجات، ايوا غير الاسعار اللي زايدة شوية. المهم اللي ما شرا يتنزه كيف ما كتقول لكم ليلى ديما، وضروري ما نصطفوا شي حاجة السعر ديالها مناسب اكيد. المهم لقيت هذا كيبيع النظارات كيف ما كتشوفوا، هادو غير نظارات imitation يعني، ولكن ال qualité ديالتهم زوينة، قلت نصورهم لكم تشوفوهم. الصراحة عجبوني هادو ديال البنيتات الصغيورين، كنت باغا ناخذ وحده ليليا، صا قالت لي لا انا ماما عندي وحده، ما بغيتش، ما عجبونيش، ما بغاتهمش، زويونين انا عجبوني. ايوا صافي قلت لها براسك. ايوا هنا غادي نكملوا الجولة ديالتنا، نشوفوا لا لقينا شي حاجة. الاجواء زوينة صراحة، ملي كيكون هنا هذا المعرض هذا الاجواء كتكون غزاله، يعني كتلقاي فين تدوري، فين تبدلي شوية الجو. والصراحة انا شحال ما خرجت من اخر مرة فاش ديت بنتي الالعاب، ما بقيت خرجت البنات والله العظيم. صافي هنايا كنا دزنا عند هذا تاع التليفونات، خديت لبنتي سكرينه التليفون ديالها كانت تهرسات ليها. صافي وغادي نبداو. شوفوا شحال عجبوني هاد الفيزان هادو، فنين البنات كيحمقوا، داكشي غزيول. ما بقيتش عاقلة البنات على السعر شحال قالت لي، والله ما بقيت عاقلة. ولكن كاينه شي حاجة عندها ب 150، كاينه شي حاجة عندها ما عرفت ب 100 وشي حاجة. المهم الصغار بثمن والكبار بثمن. هنا كانت كتوريني، راه كانت كتسولني، كانت كتقول لي الاسعار، ولكن البنات والله ما عقلت عليهم وانا كنمونطي لكم الفيديو، ولكن عجبوني وعجبني الشكل ديالهم وداك الشيء انيق وزويون. شوفوا كيفاش دايرين، عجبوني بزاف صراحة. الحاجة ال simple ما كاينش احسن منها. هنا تاني كيف ما كتشوفوا، المهم الديكورات وداك الشيء انا كيحمقني البنات، هادشي ديال الديكورات كيحمقني. باغا نشري les tableaux للدار، باقا ما لقيتش شي بلاصة فين غادي نمشي ناخذهم. على النت كنلقاهم، ولكن كنلقاهم صراحة غاليين، باقا ما طحتش على شي بلاصة اللي فيها اللي ناخذهم منها. صافي المهم هذا المعرض هذا كتلقاو فيه البنات كلشي، الحوايج، الديكورات، المواعن، كلشي كاين البنات. انا كنت كنقلب في التريكوات عجبوني زويونين صراحة، ولكن ما سولتش على السعر ديالهم، انا قلت غير نشوف اشنو كاين وشنو ما كاينش. المهم هما حاطين داكشي mix شتوي وصيفي البنات. المهم انا عجبوني هادو كيف ما كتشوفوا، كانوا عاجبيني هاد البالطو هادو كيف ما كتشوفوا زويونين، فيهم الكحل والخضار وال rose. بعدا هي كانوا بقاو عندها غير هذوك جوج ديال هذوك الالوان هما اللي بقاو عندها. هنا كنت كنسولها الثمن ديالو، وخفيف ماشي داك اللي تقال تاني، تكوني لابسه غير شي تريكو هكا col monté لتحت معاه، وانيق في اللبسه ديالته. هادو صراحة راه كانوا خارجين شحال هادي، راه خارجين العام اللي فات على ما اظن ولا اللي قبل منه، ولكن ما كيديموضاوش، يعني زويونين في اللبس. المهم صافي راه خديته، تنمشي للدار ونوريه لكم وتشوفوا كيفاش جاني. صراحة عجبني والثمن ديالو مناسب، ما بغيتش نفلتو البنات. المهم كنت واخده حتى واحد اللعيبة اخرى، تنمشي للدار. المهم داكشي اللي شاريه، مشتريات اللي عندي غادي نوريها لكم ونشاركها معكم وتقولوا لي الراي ديالكم. ثاني كتلقيت هنايا الترينغ او السيرفيطات دايرين ليهم بحال دابا السروال ب100 والقبيه ديالته ب100، ولكن ما تقالش بزاف، خفافين شوية. انا عجبوني ان تقدري تلبسيهم يعني في الخريف وفي الصيف تقدري تلبسيها يعني عادي، ولكن اللي خوفني منها ان خفت الثوب يحبب، لان 100 جنيه البنات ماشي شي حاجة، خفت تحبب ملي كتحبب كتولي حالتها صراحة. ديري لها اللوينات ديالها، بحال دابا تختاري اي لون قبيه بغيتيها كتمشي تاخدي السريويل ديالها، فهمتي؟ يعني القبيه 100 والسريويل 100، يعني كيطلع لك الطقم 200 جنيه، ثمن مناسب. ولكن المشكلة في ال qualité، هي زوينة ماشي خايبة، ولكن خفتهم يحبوا صراحة، وانا نقول بلاش. ايوا صافي غنكملوا الجولة ديالتنا هنايا. غادي نخليكم مع شوية الموسيقى ونرجع لكم البنات، لان بلا ما نبقى غير داويه. المهم خليكم مع شوية الموسيقى. وهنا حبيباتي كيف ما كتشوفوا سالينا وجينا هنا لهاد الحديقة المركزيه، قلنا غادي نشربوا شي قهيوه، ومنها ليليا هنا كتبقى تلعب في هاد البلاصة هنا بال trottinette. المهم هاد الحديقة المركزية حتى هي قريبه من الدار عندي. صافي غنجلسوا شوية ومن بعد هنا غنطلبوا نيت العشاء نديوه معنا للدار نتعشاو. صراحة هنا كان كاين البرد في هاد الحديقة هذه، كيكون فيها البرد. صافي هنا كنا خدينا القهوة ديالنا، شوفوا ليلي اش كدير، شوف خدينا قهوة غادي نشربوا قهوة ان شاء الله ونجلسوا شوية على ما يوصل ال order ديالنا اللي طالبين ديال العشاء ديالنا، ونمشيو للدار ونشارك معكم البنات اشنو خديت. نشارك معكم المشتريات ديالي. المهم داكشي اللي خديت غادي نشاركو معكم البنات. هنا راه جالسة الصراحة كنضرني راسي، قلت نشرب قهوة باش يفوتني، واخا ملي كنشرب القهوة بالليل ما كنعسش البنات، لا قهوة لا اتاي، شكون بحالي كنسهر، عكس كاينين شي ناس اللي كيشربوا القهوة من هنا وكينعسوا من هنا، والله العظيم منهم مول الدار عندي انايا. انا لا، انا سبحان الله، ولكن ما قدرتش صراحة، تشهيت انني نشرب قهوة. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات، غادي نجلسوا واحد شوية في هاد الجو الزويون، ومن على ما ليليا تلعب حتى هي، ومن بعد ان شاء الله نمشيو نجيبوا العشيوه ديالتنا ونمشيو للدار. déjà مصوره معكم هاد الحديقة هادي، كنت درت لكم فيها جولة زويونه البنات. وهنا حبيباتي كيف ما كتشوفوا صافي شربنا القهوة ديالتنا، عرفتي جانا البرد البنات. قلنا غنمشيو نشوفوا ال order ديالنا واش سالا ولا لا، ولا غنمشيو نجلسوا في الطوموبيل لان كاين البرد البنات في هاد الحديقة ديال لولو، راحت كتلعب كتجري ما حاستش بالبرد. صافي هنا جينا نشوفوهم واش سالاو. الصراحة طلبنا بيتزا، ليليا بغات بيتزا، وشحال هادي ما كلينا بيتزا من برا البنات، انا كنصايبها في الدار صراحة، ولكن هي بغات ديال الزنقة. صافي وغادي نشوفوا شنو غناخذوا معاها، ناخذوا شي حاجة هكا نحليو بها حتى هي، ومن بعد نمشيو للدار. هادشي اللي كاين. المهم لا قدرت وبقى عندي الوقت راه غنصور لكم اشنو خديت، ما بقاش عندي الوقت، ما شفتوني ما شفتكم حتى الفيديو الجاي. وانا رجعت لكم الزوينات، كي دايرين مع شي برد، كي دايرين عرفتي الصراحة البرد البرد البرد. جلسنا هنايا شربنا قهوة كيف ما شفتوا، عرفتي جمدنا البرد البنات، ولا البرد قاصح في هذه الحديقة هذه، هي اصلا معروفة ديما كيكون فيها البرد. صراحة كرمت كرمت كرمت، وقلت صافي اختي نجلس هنا نتسنى في الطوموبيل، لان طلبنا هكا بيتزا باش نديوها نتعشاو بها، وجاني البرد صراحة، جاني البرد ما قدرتش نبقى جالسة، عرفتي بالخصوص رجلي واخا لابسه les bottes، رجليا كرموا عليا البرد. ولا دابا عندكم شي برد؟ حنا راه بدا الشتاء قليله ماشي بزاف، ولكن البرد هاد الايامات بالخصوص في العشية كيكون البرد. المهم كنشكر البنات اللي دعاو معايا، شكرا لكم كاملين، الله يخطيكم عليا، شكرا لكم بزاف بزاف. كنشكركم من قلبي. نتمنى تدعموني ونتمنى تخليوا لي اللايكات ديالكم، ما تبخلوش علينا باش القناة تطلع ان شاء الله باذن الله. انا عارفه غبرت، ولكن راكم عارفين ماشي غبرت هكاك لان كنت مريضه وكانت مضروبة فيا العظم. ان شاء الله نرجع معكم تاني دابا ونرجع بكل طاقة وحيوية ان شاء الله، ما نبقاش نغبر عليكم ونبقى ننزل لكم فيديوهات كيف العادة. المهم هنايا البنات شريت شي حاجة هكا من هذا المعرض هذا اللي درنا فيه هكا، تنمشي للدار ونشارك معكم اشنو خديت. وتا من واحد المحل نيت هو كنت مشيت خديت منه واحد les bottes. المهم غادي ناخذ العشاء ديالنا ونمشيو للدار نتعشاو، ومن بعد ان شاء الله الا بقى عندي الوقت راه غنشارك معكم اشنو خديت اليوم، ما بقاش عندي الوقت حتى الغدا ان شاء الله باذن الله ونشارك معكم اشنو خديت. نتمنى بحال هاد الفيديوهات كيعجبوكم. كنبغي نشارك معكم اي حاجة بالخصوص البنات. كانت سولتني واحد البنت في اخر فيديو اللي نزلت لكم، قالت لي فين كاين هاد المول هذا. اختي غير كارفور ديال مدينتي، كارفور ديال مدينتي غتجي ليه، كاين كارفور واحد، كارفور ديال مدينتي هو اللي جنبو هاد المحلات كاملين. كانت سولتني خلات لي تعليق، انا جاوبتها في التعليق، ما عرفتش واش شاف التعليق ديالي ولا لا، وقلت بالمرة ملي تفكرتها دابا نجاوبها. نتمنى تكونوا كدوزوا معايا وقيته زوينة، نتمنى كيكونوا عجبكم الفيديوهات ديالي، وما تبخلوش على اختكم باللايكات. حبيباتي كنا وصلنا للدار الحمد لله، هذه العشيوه ديالتنا كيف ما كتشوفوا. بصحتكم عشاكم وبصحتنا حتى حنا عشانا. ما عرفتش واش غتشوفوا هذا الفيديو. وقت بالليل ولا غتشوفوه بالنهار، والله ما عرفت البنات. المهم كنتو شفتوه بالنهار بصحتكم غداكم، كنتو شفتوه بالليل بصحتكم عشاكم. جبنا غير بيتزا هكا، وحده مارغريتا وحده هكا بالدجاج. الصراحة عندهم البيتزا زوينة، ننصحكم بها بالخصوص البنات اللي ساكنين هنا في مدينتي، غتجيبوها وما غاديش تندموا عليها لانها شي حاجة اللي top. صافي وجبنا هاد البطاطس هادي او بطاطا مقلية بالجبنه، الصراحة كتعجبنا. وصافي وكانت هذه العشيوه ديالتنا. المهم البنات ما غاديش نشارك معكم داكشي اللي خديت باش ما يجيكمش الفيديو طويل، غنشاركو معكم في الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله. غير سمحوا لي انا غير على قبلكم نتوما ما بغيتش نطول عليكم في هذا الفيديو. وبطبيعة الحال لازم مني تمشي ليلى للحديقه المركزية تجيب لي الكيمات، كيعجبوني البنات هاد الكيمات هادو. جبنا وحده بالسكر وبالعسل. او bye bye عليكم، ونشوفكم فيديو جديد ان شاء الله باذن الله. مع السلامة.